السلام عليكم، تحية طيبة لكل مشاهدي قناة مصدق آرت أكاديمي في درس جديد. رسم المناظر الطبيعية الواقعية خطوة بخطوة. سنرسم الصخور وشاطئ البحر وقارب. في البداية قسمت اللوحة إلى قسمين. القسم العلوي غندير فيه لون السماء، وشوفوا درجة اللون اللي بديت به، لون أزرق وأخضر وأبيض. والفوق غادي ندير البنفسجي والازرق كيف ما كتشوفوا. نحاول ندمج ما بين درجه الفوق والدرجه لتحت بلون غادي ندير فيه خليط من اللون لتحت والفوق. غادي نتلاحظوا عمليه التلوين سهله، وبطبيعه الحال قبل من هذه العمليه بلت الكنفاس بالماء باش يعطيني سلاسه الصباغه ويساعدني في هذه العمليه ديال الادماج. وقبل ما نبدا في هذا الدرس الجميل ان شاء الله، ما تنسوش دائما الضغط على زر لايك والاشتراك في القناه. ولاحظوا معايا عمليه تلوين الشاطئ باللون التيركواز اللي دمجت فيه اللون اللي كاين في السماء مع اللون الاخضر، عطاني درجه مختلفه. المساحه اللي بقات خاويه غادي ندير فيها اللون الاصفر اوكر ولونها باللون اصفر اوكر، ونقطة التقاء اللونين غندير اللون اخضر. لاحظوا عملية الادماج سهلة بسيطة لحد الان. كل عملية درتها في هذه المرحلة كلها سهلة. غندير التخطيط ديال الصخور اللي غتكون في مطلع خط الافق. صخور بعيدة غتكون دائما باينة في الخلفية ديال هاد العناصر اللي غتكون في هذا المنظر الطبيعي. صخرة كبيرة على الجهة اليمنى وغتزين لينا هذا المنظر وغتملئه بالتفاصيل. وغتلاحظوا بأن هذا المنظر يعني سهل بسيط ولكن جميل ورائع للمبتدئين والمحترفين وللهواة ولكل فئات الرسامين. غادي نحاول نخطط القارب ديالي وسط هذا الشاطئ ونبدأ في توزيع السحب. اللون البنفسجي والأزرق والأبيض اللي بديت به التلوين، حاولت ما امكن ندعم هاد التركيبه ديال اللون باضافه الابيض باش تعطيني هاد الخفه في اللون. بطبيعه الحال ماشي هذا هو اللون الاساسي اللي غنبني عليه الالوان ديال السحب، بل في الاخير غادي نعطيه اضاءه وغادي تشوفوا كيفاش غادي يتكون بعد مراحل. نحاول نوزع سحب افقيه وسحب كيف ما كتشوفوا مموجه. نملأ السماء تقريبا كلها سحب بفرشاة الأنجلو بطريقة بسيطة بضربات سهلة وبسيطة، وما نكترش من الضربات. بمجرد ما نحط اللون نكون جهزت مساحة ديال السحب. ثم اللون الأبيض الآن نبدأ نلتمس الجوانب ديال الإضاءة. شوفوا اللون الأبيض والطريقة ديال التوزيع ديال اللون وكيفاش كندمجو بالأصبع بفرشاة الأنجلو مرة أخرى. عملية سهلة. نمشي للجوانب اللي فيهم الإضاءة ونوزع اللون الأبيض مع إدماجة خفيفة بالأصبع. وحاولوا تلاحظوا معايا اللون الأبيض كيفاش كيندمج مع التركيبة الأولى ديال اللون اللي هي البنفسجي والأزرق والأبيض. كيف ما قلت نحاول دائما نلتمس الجوانب اللي فيهم الإضاءة ونملأ كل الجوانب اللي غادا تعطيني فيهم العمق والظل بالإضاءة، باش من بعد ندير لون آخر اللي غيكون قوى من اللون الأول ويبين لي الظل بقوة. بالتالي غنعطي للسحابة بعد ثلاثي وتبان سحابة واقعية. والمراحل كيف ما كتشوفوا سهلة بسيطة. اللون الأول وزعته بسلاسة. اللون الثاني اللي هو الأبيض الآن كنديرو على الجوانب وكندمجو بالاصبع كيبين لي الاضاءه. ونرد البال المساحات اللي بقات مضلله في الاول لان الظل ما كافيش. هذا غنزيد ظل اخر اللي غيأكد لي الظل في السحب اكثر واكثر. نستمر في توزيع اللون الابيض والادماج ديالو بالاصبع. نحاول ما نملأش الامكنه او الزوايا اللي فيهم اللون الاول اللي درت. الان غادي نزيد للأماكن ديال الظل عمق بنفس التركيبة الأولى اللي هي
اللون البنفسجي والازرق، غنضيف عليها الاسود باش يبان اللون كيف ما كتشوفوا عميق، ويعطيني العمق والبعد الثلاثي لهذه السحب بضربات خفيفه. ودائما كنساعد بادماج الاصبع، لاحظوا ادماجها خفيفه بسرعه، لان هذه العمليه دائما كتبغي شيء من السرعه والحركيه ديال الفرشاه باش تعطينا واقعيه في جميع العناصر. وماشي دائما كنديروا هذه العمليه ديال سرعه الفرشاه، لان السحب كتقتضي ذلك. هذه العمليه ديال توزيع السحب كتحتاج لهذه السرعه وهذه الحركه في الفرشاه. لاحظوا نحاول ندير سحب اخرى افقيه وبلون اخر، ونعطيها اللون الابيض بضربات خفيفه باش تبان بعيده، ومن بعد غادا تبان هاد السحب. لان في الاول بدون ما نظهر العناصر اللونه ما كتبانش السحب. الان غادي تبداو تشوفوا في واقعيه السحب وتشوفوا في الجمال ديالها في هذا المنظر. غنبدا نوزع الان اللون البنفسجي والازرق والاسود على الصخور اللي في مطلع خط الافق. وكيف ما قلت المنظر بقدر ما هو سهل فيه تفاصيل جميلة ورائعة وواقعية، وغتشوفوا بمجرد ما نبدا ندخل في التفاصيل ونتعمق في التفاصيل غتشوفوا كيفاش غتترجم اللوحة إلى واقعية قوية. غنبدا الآن نلون في الصخور اللي وسط المنظر، وكل ما قربت كيف ما اتفقنا كل ما كنزيد للون قوة. ضفت اللون الأسود بقوة هنا على التركيبة الأولى اللي هي البنفسجي والأزرق، والأخضر ضفته في جوانب ديال الصخور، لأن هاد الصخور كلها غتكون معشوشبة مليئة بالأشجار. شوفوا الوضعية ديال الصخور اللي في وسط هذا المنظر، كذلك الصخرة الكبيرة اللي كاينة على الجهة اليمنى غنبدل لها اللون مرة أخرى، وغنضيف لها اللون الأحمر مع التركيبة الأولى اللي هي البنفسجي والأزرق والأسود والأخضر. ضفت الأحمر، ولاحظوا التوزيع ديال اللون بفرشاة المروحة. ممكن نستعمل جميع الفرش بشرط تكون فرش صغيرة، لأن المساحة مني كتكون صغيرة دائما في المنظر كنختار لها فرش صغيرة. هاد التوزيع ديال الألوان ديال العمق الأولى اللي كتعطيني يعني تركيبة لونية في المنظر، دائما نحاول نختار لها الفرشاة اللي كتليق. واي فرشاة راه تقضي الغرض، ولكن خاصها تكون دقيقة وكتدخل مع الزوايا. انا اختاريت هنا فرشاة المروحة، درت على الجهة اليمنى اللون الاخضر والاسود ودمجته مع التركيبة الاولى. بالنسبة للقارب غندير اللون الاسود والاحمر والبنفسجي، واللون القارب بهذا اللون، وندخل في التفاصيل الاخرى. ولاحظوا لحد الان ما بين توزيع السحب وتوزيع الالوان ديال المنظر المراحل كلها سهله بسيطه. حاولوا تركزوا معايا في كل المراحل، لان هذا الفيديو مهم لكل الفئات، لا المبتدئين ولا المحترفين ولا حتى الهواة اللي يحبون مشاهده فيديوهات رسم المناظر الطبيعيه. الان غادي ندعم اللون الابيض في السحب في السماء باش ما تبقاش عندي بعض النتوءات وبعض الاخطاء اللي درتها في العمليه الاولى. غادي نحاول ندعم الاضاءه بقوه بفرشاه الانجلو. شوفوا الضربات ديال الفرشاه، شوفوا اللون كيفاش يدخل وكي يبهي هاد السحب، كيعطي اضاءه اكثر، لان اللون الابيض في السحب دائما يستعمل، غالبا ما يستعمل اللون الابيض. وركزوا مع خلفيه لون السماء والتدرج اللي درتو في الاول ما بين اللون اللي درتو في خط الافق وما بين اللون الفوق. التدرج راه بان ما بين الصخرتين اللي هو اللون التركواز. الان غادي ندخل في تفاصيل الشاطئ او الماء. بالبدايه اللون الازرق والبنفسجي غنوزعو في جهات وحدود هذا البحر باش نبين الظل ديال الماء، اولا بخطوط افقيه وترميدات اللي غنديرها بفرشاة لسان الطير. نحاول نرسم جبال بعيده
او صخور بعيده غتبان في الخلفيه، لانها كجبال ضبابيه ما غتبانش ظاهره في المنظر. المهم عندي هو هاد الصخور اللي درت في المقدمه وفي الخلفيه. نستمر في توزيع اللون الازرق والبنفسجي بخطوط افقيه، ولاحظوا كندير الفرشاة، نحاول ندوز الفرشاة بخفه باش يبان حتى اللون مدموج مع اللون الاول اللي هو التيركواز اللي كاين في الشاطئ. غنحاول نلعب ببعض الحركه اللونيه هنا باللون الازرق والبنفسجي باش نبين حركه ديال الماء هنا، لان غتجي الوان اخرى غتنسجم مع هاد التركيبه ديال اللون اللي هي التيركواز والابيض والاخضر والاصفر. المهم حاولوا تشاهدوا معايا كل المراحل ديال الفيديو باش تعرفوا كل مستجد في هاد الضربات. كنستمر دائما في ضربات تحرك الماء وحركة الماء بفرشاة لسان الطير، ولاحظوا الحركة ديال الظل في الماء باللون التيركواز اللي ضفت ليه كذلك اللون الازرق والبنفسجي. اللون الاخضر وازرق وبنفسجي عطى الان هاد الدرجه ديال اللون. درتها الظل للصخره الكبيره، وهاد الظل لابد ما تكون فيه حركه، لذلك كنحاول ندير حركه زيكزاك للفرشاه. الان غنبدل اللون وغنبدل الفرشاه. درت فرشاه المروحه الان لون بنفسجي وازرق وابيض مره اخرى، وهنا قويت اللون الابيض. الحركه ديال المياه بفرشاه المروحه، شوفوا الطريقه ديال استعمال حركه المياه بفرشاه المروحه وسط المنظر وبجانب المنظر. وشوفوا هذا اللون غيساهم في اظهار الالوان اللي بديت بها، غيعطي اضاءه وحركه للماء. وشوفوا درجه اللون بالضبط، لانه يعني لون مضيء فيه الابيض، الا انه ماشي ابيض خالص. الابيض غيجي من بعد اللي غيبين لينا وغيتوج لينا هاد الحركه اللي درت الان بالفرشاه. ودائما راه العمليه ديال التوزيع سهله. اللون الاخضر الان، لانني قلت في الاول غادي نوزع الوان كثيره هنا في هاد الشاطئ باش تبان واحد الحركه مائيه ويبان الماء صافي وزجاجي وشفاف. اللون الاخضر غنديرو في نقطه التقاء اللون الاصفر مع اللون التيركواز ديال البحر. دائما حاولوا تشوفوا حركه الفرشاه واللون فقط. شوفوا العمليه ديال التوزيع ديال اللون في كل الجوانب باش تعرفوا الاسرار ديال عمل الفرشاه وتوظيف اللون. وعمليه المشاهده راها كترجم حتى الشرح التطبيقي اللي كتشوفوه بالعين، لان احيانا اللسان كيعجز على باش يعبر على حركه ديال الفرشاه او لون. لذلك المشاهده وتكرار المشاهده كيأكد الفهم واستيعاب الدرس. لاحظوا اللون الاخضر، هذا الاخضر اللي دمجت مع الاصفر بطبيعه الحال. الان غندير اللون اصفر كريم او اصفر اوكر، غادي نزيدو اللون الابيض وندخلو حتى هو في هذه المساحه ديال الرمال باش يبان مضيء وتبان انعكاسه ضوئيه في هذه المساحه وحركه ديال الموج. لاحظوا هذا اللون غيعطيني حركه ديال الموج على جانب الشاطئ. بطبيعه الحال نفس اللون اللي شفتو في الاول ضفت عليه الابيض فقط، غندخلو في جزء من حركه حتى هو في الشاطئ بضربات فرشاه المروحه. ندخل كذلك اللون الاخضر باش ندمج مجموعه من الالوان هنا بفعل الانعكاسات الضوئيه ديال الصخور وديال السماء. وكيف ما كتشوفوا راه حتى الالوان لها تاثير في التفاعل ديالها داخل العنصر. لاحظوا الان شحال من لون دمجت هنا في الشاطئ، اللون تيركواز، اللون الاخضر، اللون الاصفر، اللون الاسود كذلك، وندمج الالوان بالفرش. لاحظوا الان اللون اخضر بيستاش اللي درت فيه اللون الاصفر والاخضر، كذلك غنضيفوا اللون الاخضر، ثم ندير انعكاس ديال هاد القارب على المياه باللون اسود واحمر، وغنضيفوا الاخضر بفرشاة الانجولو. وشوفوا الحركه ديال الانعكاس اللي غتكون هنا. شوفوا المساحه اللي عطيت لهذا اللون باش يبان الانعكاس في الماء
كل شيء حاولوا تلاحظوه بملاحظة دقيقة وذكية باش تستافدوا أكثر. نعطي اللون الأخضر تحت هذا الانعكاس باش يبين توافق اللون الأخضر اللي كاين في المياه مع الانعكاس ديال الظل ديال القارب. نمشي الآن للصخور باش نبدأ في تفاصيل أخرى اللي هي الإضاءة ديال الصخور باللون بنفسجي الأزرق مرة أخرى والأبيض، ونعطيها لهاد الصخور على الجهة اليسرى دائما باعتبار الإضاءة جاية على الجهة اليسرى. وشوفوا السحب وغتعرفوا هاد العملية ديال توزيع الإضاءة، بمجرد ما تشوفوا السحب تعرفوا الإضاءة منين نابعة في المنظر. كذلك دائما الصخور اللي في الخلفية نحاول نعطيها اللون الأزرق والبنفسجي كيف ما قلت والأبيض. نعاود نضيف الأبيض على التركيبة باش نعطي إضاءة وندير ضربات أخرى من فوق هاد الصخور، ثم نبدأ بوسط المنظر ونبدأ نوزع الآن في لون ترابي على الصخور وسط بفرشاة الأنجولو. شوفوا الضربات سهلة بسيطة، نحط الفرشاة مسطحة ونحاول ندفع باليد ديالي بسهولة، كتعطيني الموتيف وكتعطيني الشكل ديال الأتربة وهاد الأحجار اللي كتكون في الصخور بينة. الآن غنوزع اللون الأخضر بفرشاة الأنجولو الحشائش اللي كتكون دايرة والأشجار اللي في الصخور. وبطبيعة الحال هاد الصخور راه كبيرة في الحجم ولكنها في المنظر تظهر صغيرة لأن المنظر مصغر في هاد الفيديو. ندير اللون الأصفر فوق اللون الأصفر باش نعطي إضاءة من الجوانب. وشوفوا المساحة اللي كنوزع فيها اللون الأخضر، غادي دائما نخلي واحد المساحة ديال اللون الظل ظاهرة وبينة وما نكدش اللون ونكترو في هاد المساحة باش ما نغمقش على اللون ديال الظل. نمشي الآن للصخرة الكبيرة بنفس التركيبة ديال اللون الأزرق والبنفسجي والأبيض، وهنا كثرت اللون الأزرق. دائما التركيبة اللي كنقول لكم عليها فيها ثلاثة الألوان راه كنكون ضيف لون بقوة، إما الأزرق أو الأبيض، لذلك كتشوفوا مثلا الدرجة ديال اللون مختلفة من زاوية لزاوية. كنحاول نضيف غير اللون باش نقوي أو باش نبدل التركيبة. لاحظوا كيفاش وزعت اللون هنا، خليت مساحات ديال اللون الظل فارغة لأنني غندير فيها اللون الترابي اللي كيدل على الصخر وكيدل على أن هاد الصخور راه فيها الرمل وفيها التراب، لون ترابي. درت فيه اللون البرتقالي والبني والأصفر مع شيء من الأبيض، ودائما بنفس الطريقة ديال التوزيع بفرشاة الأنجولو. كنحاول نسطح الفرشاة وكنضرب ضربات مسطحة خفيفة، ضربة أو اثنين فقط، لأنني لا عاودت ضربت ضربة أو اثنان غادي نخرج على الشكل اللي وضعت في الأول. العملية ديال التوزيع بهذه الطريقة هي عملية ذكية باش نحظى دائما بالموتيف ونحظى بالشكل اللي كنبغي في ضرباتي. الآن غنوزع اللون الأخضر بنفس الفرشاة اللي درت بها الشكل ديال الأتربة، ولاحظوا التوزيع ديال هاد الأشجار والحشائش اللي كاينة في هاد الصخور. نحاول نوزع في المساحات اللي ممكن يبان فيها أشجار وتبان فيها حشائش بفرشاة الأنجولو بضربات رأس الفرشاة. هاد الدرجة ديال اللون اللي غتوافق ليا الألوان ديال المياه والألوان ديال الصخور وما غاداش تكون يعني بعيدة على التركيبة اللونية ديال المنظر، لأن دائما اللون خاصو يتختار بعناية. نختار اللون اللي يناسب ليا المنظر ما يكونش بعيد تماما، لأن الانعكاس الضوئي هنا حاكم ليا على الألوان. ضروري خاصني نعطي ألوان اللي كتليق بالانعكاسات الضوئية ديال المنظر. نعاود ندخل الآن اللون الأخضر مع الأصفر، ضفت الأصفر على الأخضر باش يعطيني هاد الدرجة، نديرها فوق اللون باش نبرز الإضاءة على هاد الجوانب، لأن هاد المساحة مضيئة وتقريبا كاع الجهات اللي فيهم المساحات ديال الخضرة كتكون مضيئة ومعرضة للشمس، لذلك الانعكاسات الضوئية حاكمة على مثل هاد المناظر.
غنضيف هذا اللون باش نحيي الإضاءة هنا في هذه الجوانب وننتقل لمرحلة أخرى. لاحظوا درجة اللون دائما كيفاش كتتفاعل مع اللون الأول اللي هو الأخضر. نمشي للصخور الأخرى باش ننهي الإضاءة. دير جذوع تحت الغابة لمحاذاة مع الصخرة الكبيرة باللون البني. لاحظوا الجذوع الرقيقة كيفاش كتبان كأنها غابة بقرب هاد الصخور. كذلك نضيف بعض الجذوع داخل هاد الغابات، ونضيف بعض التفاصيل بعد ما نوزع هاد الجذوع على باقي الأشجار داخل هاد الصخرة باش ندعم المساحات اللي فيهم الأشجار. ثم ندير ظلال بجانب هاد الغابة غتبين يعني الانعكاس ديال الظل في هاد المساحة لأن هذا شاطئ. نضيف بعض التفاصيل على هاد المساحة من عمق لون عمق لتحت باش نبين الحدود ديال الانعكاس الضوئي بالنسبة لهاد الصخرة، وبعض الإضاءات في جوانب هاد المساحات اللي فيهم الإضاءة كذلك باللون أبيض وأصفر. المهم باش ننهي كل عنصر على حدة وننتقل لعنصر آخر. غنعطي انعكاس ديال الظل بالنسبة للصخرة وسط المنظر، كذلك الصخرة البعيدة على الجهة اليسرى يعطيها الانعكاس الضوئي أو الانعكاس ديال الظل عفوا باللون الأسود والبنفسجي والأزرق. ننتقل الآن بجانب القارب باش نعطي إضاءة بالأبيض لحركة الموج هنا باش تبان إضاءة وانعكاس ضوئي غيحيي لي هاد الزاوية اللي منعكس عليها الضوء. كيف ما كتشوفوا هي عرضة بامتياز للإضاءة. نعطي اللون الأبيض هنا وأصفر اللون أبيض وبنفسجي باش نبني دائما الإضاءة الأخيرة التفاصيل الأخيرة تبان فيها الانعكاسات الضوئية بفرشاة لسان الطير. نضيف بعض الرتوشات هنا في هذه المساحات اللي بقات ليا. نضيف الانعكاس الضوئي في نقطة التقاء الصخور مع الماء باللون الأزرق والبنفسجي والأبيض، وبفرشاة لسان الطير خطوط أفقية غنبين بها انعكاس خفيف على هذه الجهة. ولاحظوا الآن كيفاش جهز لي المنظر باش ندير آخر عنصر اللي هو القارب. بعد التضليلات اللي غتكون في انعكاس الصخرة على المياه باللون التركواز، ونبدا الآن في توزيع بعض الألوان اللي تحت الانعكاس ديال القارب، ثم نبدا في الإضاءة ديال القارب. لاحظوا هذا الخط نصف دائري باللون الأوكر والبني. لاحظوا درت اللون الأوكر في الأول مدموج مع ألوان أخرى، واللون البني الآن اللي هو خليط من الأحمر والأسود والأبيض. نعطي بعض الانعكاسات الضوئية في القارب بجرات الفرشاة فيها اللون أصفر وأحمر وأبيض وبني ضربات بطرف الفرشاة. كذلك اللون الأخضر غتبين لنا إيحاء بأن هذه المساحة راه فيها الظل واللون فيها ما واضحش. اللون الأبيض غنحاول ما أمكن دوزو من الفوق باش يبين لي طرف هذا القارب ويبين لي الإضاءة اللي كاينة فيه. كذلك اللون الأبيض لتحت دوز واحد مساحة ديال اللون. المهم الإضاءة كلها هنا في القارب هي اللي غتبقى ليا لأنني درت اللون ديال الظل في الأول ساعدني باش ندير هاد التفاصيل. وهكذا هو العمل، دائما كندير لون ظل وكنبني عليه الألوان ديال الإضاءة، لون بنفسجي وأزرق، لون تيركواز على الجانب، ونبدا ندخل في الألوان بطريقة خفيفة بفرشاة الأنجولو بفرشاة لسان الطير وهكذا حتى أنهي هذا العمل الجميل. كتبقى لي بعض الخطوط والمربعات اللي غادي نغني بها المساحات ديال الظل باش نأكد الواقعية ديال هذا القارب. ندير واحد منديل كاين بجانب هذا القارب، الإضاءة من الفوق ديال هذه الخشبة اللي شادة الرأس ديال القارب، ثم بعد التفاصيل الخفيفة خطوط ولسعات بالفرشاة غتبين لي زوايا فيهم الإضاءة والانعكاسات الضوئية في هذا القارب. كنحصلوا بعد هذا العمل الكبير على منظر طبيعي شاطئي فيه قارب وصخور وشاطئ البحر. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذا الدرس بعد التقنيات والأسرار الجديدة. ما تنسوش دائما الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك ومشاركة الفيديو بين أحبابكم وأصدقائكم. تحية طيبة لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.